بخير وعلى خير. الله يكثر خيرك، اسمك الله؟ الله يحفظك، سميتني محمد. محمد، مرحبا سيدي محمد، السمية العزيزه. الله يحفظك، ربي يخليك. اسمك الله سيدي محمد. لا بسمك الله، صافي انا. صافي تعاديتي. انا تضربت ديالك carte mère، الله يزيد الضربة ديالك carte mère محمد. بارك اسمك الله. الله. محمد، والله الا صافي، انا صافي الخوت اغميه عليا خويا، شحال عمرك؟ كاين واحد، انا في عمري حاليا 48 سنه. اذا حاليا؟ كان. حاليا. لانني قريب نكملها. 40 عام، واخا. و فين ساكن؟ قلتي كازا؟ دارنا. كازا، ياك؟ نضحك معاك، في كازا. فايت المزوج؟ Divorcé، عندي deux garçons. الله الله، الفرونسي ديال كامافينغا. قول لي انت اش خدام؟ ها في ليونيز la scierie، كانت سميتها ليديك لاراد، ودابا ولات ليديك، ومن بعد دابا la scierie، la scierie القطاع ديال الماء والضوء. القطاع ديال الماء والضوء، la scierie، دابا يلاه تبدلات. اه سمعتك، la scierie، مزيان، مزيان. قول لي مو خويا، مرحبا. قول لي يا خويا، انت ياك ما كتكمي، كتشرب، كدير شي مصيبة كحله؟ Les cigarettes. مزيان، انت بالفرونسي دوزها. نقول لك ونقول الصراحه، هذا زلاز. كون قال الكارو غيبان شوية معيق، قال les cigarettes، يعني ما نبليش هو. لا لا لا، الكارو. لا، en français داير زعما حلوه. انت كتكمي les cigarettes، ماشي الكارو؟ لا. لا، ما تبينش، ما تبينش، ما تبينش، ما تبينش. باش ما نديرش الاشهار، باش ما نديرش ما الاشهار. تبينش. غادي يضربوا ال live. قول لي يا خويا، السيد انا مع المعقول. ان شاء الله الرحمن الرحيم. تفضل. لا. هضر معاه. قبل. تفضل، هضر مع خويا، تفضل تفضل. سماك الله فاتي، السلام عليكم. سميتي فاطمة زهره. ما شاء الله. وعليكم السلام. بنت رسول جاك الله. وهضري معاه، الله يرحم والديك. تبارك الله، من الاسماء المحبوبه. شنو قلتي؟ من الاسماء المحبوبه. ربي يخليك. بنت الرسول صلى الله عليه وسلم. قلنا المحبوبة ثاني، زيد. عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة، عليه الصلاة. انت اصلا كيف قلتي انك الراجل تسكني معاه وعندك بنيه وحده، ياكي؟ عندي بنيه وحده. ما شاء الله، ما شاء الله، صدفة زوينة. تعرفي انها راه صدفة زوينة، ما عنديش البنات وانا مشتاق للبنات. الولاد راه كبروا. سبحان الله العظيم. حداني، ما كرهتش تكون بنية في الدار. شحال في عمرها؟ الله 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 الله. في عمرها 10 سنين. مسكينه، بقيتي بوحدك، ياك؟ انا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، واخا هي ماشي يتيمة ولكن تحسبني باباها، تحسبني كل شيء، حيت عزازين عليا البنات. ما شاء الله. ان شاء الله يكون خير. وشنو بان لك فيها؟ و ما عرفتش ما نقول لك. ما تعرفي الخير فين كاين اختي، ديري صلاة الاستخارة والفرصة لا تبتسم مرة. صافي واخا، اصلي صلاة الاستخارة ونقول لك شنو كاين. تجيك الجو. صافي، ça marche. ها. لكن صلي صلاة الاستخارة ان شاء الله ويكون خير. يكون خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله. شوف علي بن شكرا. ابي لاله اختك. شوف علي تتذكري علي بن ابي طالب قال: اذا دعوت الله واستجاب لي شكرته مرة واحدة، وإذا دعوت الله ولم يستجب لي شكرته 10. الله. لأن الأولى كانت من الله. اختياري، والثانية من اختيار من هو أعلم بمصلحتي. ما بغاش الله. يا ربي ذاك الطلب. الله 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 الله. ما شاء الله. بارك الله فيك السي الله يحفظك. ها كتاب الله، شتيه ديما حدايا باش كن دابا الأمور ما مزيان، مزيان. كنعصبش فيها وما كنكذبش فيها. باش تعرف القراية مزيانه، انت هضرتي على علي بن ابي طالب، تتهضر وكتهضر كتكلم عليه، وواحد قال لك واش هذا الشيعي، حيت سمع علي بن ابي طالب قال هذا الشيعي. باش تعرف القراية اللي نور الله بالقرايه راه مزيان، راه ربي كيبغيه، راه عاد راه الجهل راه مصيبة كحلة. كون سببنا الفتوحات الإسلامية هما أبو الصحابة رضوان الله عليهم اللي فتحوا وصلوا الإسلام للمغرب والأندلس، هما كانوا سببنا توصل الإسلام للعالم من بعد ما كانوا رعاة الغنم صاروا سادة العالم. قول لي اخويا، قول لي السي محمد، انت السكن ساكن بوحدك؟ لا. كما ترى، كما ترى، واحد بوحدي. لا اله الا الله، ما شاء الله. واخا، واش بغيتي سي اختي؟ محمد، ما تبقاش تزعزع بزاف، كيمشي لك ال réseau. واش انا بغيتي هكا. اختي ولا ما بغيتيش؟ انا واحد. خلاص، ان شاء الله يكون خير. ها؟ نعم. قلت لك ندوي انا وياه في الخاص وان شاء الله يكون خير. واخا ندويو. اللي فيها الخير الله يجيب. ايوا ديري لي abonner. معايا ديري لي من هنا. abonner. حدي معايا من هنا اختي، حنا قدام السيد، حدي معايا من هنا. ولا حنا قلنا الخير، ما عرفناش فين نلقاو، واش في النت ولا في الواقع ولا شنو. داكشي اللي كاين كمال على الله سبحانه وتعالى. ولله الحمد ونعم بالله. صافي واخا، انا راه صيفط لك abonner، وشكرا سي رفقي، سمح لينا عذبناك معانا. ماشي مشكل اختي. والله يسهل على كل شيء الا كان نيتو زوينه. خويا، درتي لها الله يسخر. abonner؟ درتي لها abonner؟ درت، ملي دخلت درت لها abonner، ملي قالت لك انا في المدينة القديمة وبنت كازا وكذا، درت لها abonner وكتبت مهتم. ما شاء ميرسي الله. beaucoup لاله. يعني درت السبب والكمال على سيدي ربي. الله يسخر. شكراً. أخويا. ما شاء الله. اللهم امين. على خير، الله يعاون. الله، ما شاء الله. السلام عليكم خويا، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم.